السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي متابعين قناة حول السردي بالمغرب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في صحة جيدة. تحياتي لجميع الإخوان والأخوات داخل وخارج أرض الوطن، تحياتكم من كيتبعنا وتحياتي الإخوان كيسولوا فينا. وكنطلب السماحة من الإخوان، تعطلت شوية في الفيديوهات، ما بقيتش لحتكم فيديوهات، ودابا جبنا لكم فيديوهات الخير تبارك الله ديال العام اللي فات. الحولية تبارك الله السردية ديال الانوك والحولي تبارك الله اللهم بارك. كما كتشوفوا الاخوان هذه ديال العام اللي فات، نتمنوا من الله هذا العام تاني يكون ان شاء الله في نفس الشيء ان شاء الله. يكتب الله ندورو نصوروا لكم تجمعات، حيت غتبدا ان شاء الله باديه هي من دابا، ولكن حنايا غنمشيو للتجمعات الكبار ان شاء الله، كلهم كبار ولكن نحاولوا نولعوكم ان شاء الله. كما كتشوفوا الاخوان الصراط تبارك الله، القرن الزين تبارك الله، هادو لتحسين السلالة السردي اللهم بارك تبارك الرحمن. هاد السليعه ديال الاخوان الخالين ولاد بالفقيه. وكنطلب السماحة من الاخوان اللي كيتواصلوا معايا وما رديتش عليهم ولا شي حاجة في هاد الشهر تقريبا اللي ملحت فيه الفيديوهات، كانت بعض الاشغال شغلانة على ال domaine ديال التصوير، وكنلقى في راحتي انا شخصيا لا في السواق لا في يعني مع المتتبعين لا مع الاخوان اصحاب الضيعات. ملي كندخل لهاد الميدان كنلقى راحتي. كنت شوية مشطون، كنطلب السماحة من الاخوان اللي كنت داير معاهم نمشي معاهم السواق يتقداو الخروف ولا الحوليه ولا، كنطلب السماحة من اي واحد درت معاه وما وفقناش الله وما كتبش الله، كنطلب السماحة. وتحياتي للاخوان، ونتمنوا من هاد ان شاء الله دابا غنبداو نتفرغوا ان شاء الله. داكشي اللي كان داهينا بعدنا منه شوية ما كملش الله، كانت مفاجاة كنا مخلينا غنوريكم مفاجاة بالنسبة للاخوان ال clients ديالنا، كانت على المفاجاة غتكون ولكن ما كتبش الله. هي كاين شي حاجة ولكن باقا ان شاء الله ما كملتش، كنت غندير لكم فيديو ولكن ما يسرش الله ما كملناش. نتمنوا من الله غادي في المقارب نقول لكم ان شاء الله شنو كاين، بقاو متبعينا حتى الاخر. وتحياتي للجميع، وحنايا ان شاء الله غنستمروا معكم في هذا الميدان ان شاء الله في اقرب وقت، باش تبقاو تشوفوا الفيديوهات. تحياتي لجميع الاخوان ومرحبا بكم، وتبعوا معنا الفيديو حتى الاخر، والله يسهل الاخوان كاملين.